السلام عليكم البنات، لاباس بخير؟ اخباركم؟ هاني اموركم مزيانه؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم البنات ان شاء الله غادي نديرو دجاج مقلي ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي هنايا البنات هنايا اللب نتاع نص حامض مصيره، عندي هنايا ثلاثة الفصوص نتاع الثوم محكوكين، عندي هنايا معلقه نتاع الكركم، وهنايا واحد شوية نتاع الابزار حيت الدجاج ما تيبغيش الابزار، تيبغي سكينجبير، شوية نتاع القرفه، هنايا الكمون، يا ربي الخرق داك القزبور مطحون، وهنايا معلقه صغيرة نتاع بسيبيسه وقعقله، وهنايا معلقه صغيرة نتاع سكينجبير. نحط هادشي، نخلط هادشي هنايا. غادي نزيد عليه واحد شوية نتاع الماء. ملح البنات ما غنديرش الملح دابا حيت انا déjà غسلت الدجاج، يعني الدجاج راني غاسلاه بالملحه باش ما يجينيش مالح حتى الاخر هذا باش نذوق ان شاء الله. الحامض المصير راكم عرفتوه مالح، وغادي ندير واحد الضربة نتاع السمن حتى هي راه كتكون مالحة، يعني بلا ما يجي، يعني بلا ما نقويو الملح يجي داكشي مالح صافي. وهنايا غادي ندهن هاد الدجاج هكايا. هذا البنات راه ماشي محمر، هذا راه غير غيكون دجاج مقلي ان شاء الله صافي. هادشي كله غادي ندوزو في هاد التوابل، نخليه يشرب مزيان. هنايا نحاول نوريك على هاد الصدر، ندخل فيهم التوابل ان شاء الله. انا البنات زولت الجلدة، يعني حيت انا ما غاديش نحمر صافي. هنايا هاد العنيق، واحد القنيصه صافي، هنايا واحد الطريف الاخر اللي بقى. صافي غادي نديرو هنايا، نديرو في شي طاوه نغطيه ونخليه واحد الساعة ولا ساعتين ان شاء الله باش يشرب ليا هاد القامة مزيان. وعاد هذيك الساعة ان شاء الله هاد باش نطيبو، نديرو يطيب. غادي نزيد عليه واحد ضمان تاع الزعفران باش يجي هكا يعطيني اللون. عرفتو هاد المهم هاد الدجاج راه تيبغي يكون هكايا، يكون فيه اللون يكون صفر. وهانتوما معايا ان شاء الله ما تمشيو فين باش تكملوا معايا الوصفة ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا البنات درت هذاك سميتو، نسيت واحد شوية نتاع هريسه، درت هذاك الضمان تاع الزعفران باش يعطينا اللون. هادي البنات دجاجه كاملة، يعني غير دجاجه بيضاء. الهريسه البنات واخا كديروا الهريسه راه ما كيجيش فيها، ما كتجيش حارة، يعني هي غير كتعطينا واحد le goût زويون صافي. هادشي اللي كاين. ودابا ان شاء الله غادي نجمعو ونخليه حتى يشرب مزيان، وهانتوما معايا ما تمشيو فين. ها هو البنات درتو فيها الطاوه، دابا غادي نغطيه ان شاء الله بالسلوفان ولا شي طاوه ولا شي حاجة هكا تجي على قدها، وندخلو للثلاجه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ودعواتكم البنات الاخ نتاعي هاد توفى، يعني اليوم عنده شي 12 يوم هكا كاينه باش مات. والله راح نجمع موتى المسلمين والمسلمات البنات. الاخ هو السند، يعني خلى ليا واحد الفراغ كبير في حياتي، يعني بالنسبة لينا هو الاخ نتاعنا الكبير. نهار مات الوالد. اللي هي انا اللي غادي نكون في بلاصة الاب ديالكم. ايوا الحمد لله والشكر لله. يعني ملي كيمشي الاخ، يعني الاخ مفقود والولد مو ما عندنا ما نديرو، نطلبوا ليه الرحمة والمغفره، ويا ربي ترحمي وتغفر ليه واجعل الجنة مثواه، ترحم جميع المسلمين والمسلمات يا ربي الحبيب. ولا اله الا الله محمد رسول الله، انا لله وانا اليه راجعون. اسمحوا لي البنات. السلام عليكم البنات، وانا رجعت معاكم ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي ندير هنايا البصله، هنايا جوج بصلات متوسطات، غادي نحط عليهم هاد الدجاج. بسم الله. نقرق عليهم هاد لاصوص تاعها. وهنايا غادي ندير واحد شوية تاع السمن، صافي نبدا كلشي في العافية تشحر ان شاء الله. شوية تاع السمن دير فوق العافية وخليكم معايا ان شاء الله حتى تكملوا المراحل كاملة. هنا غنزيد هاد الكاس نتاع الماء، صافي نديرو يتشحر ان شاء الله. هي البنات الطنجره من هنا ما قداتنيش هذاك الكوكوط، وانا نفرغ هنا فيها الطنجره البخار. درت هنايا هاد كاس ما بين ما عرفتش كاس لا ما بين زيت الزيتون وزيت المائدة. صافي نخليها على خاطرها، نزيد فيها غير واحد شوية تاع الماء. صافي جات لي طيبة وصافي ان شاء الله حتى ندوزو للمرحلة الثانية. هنايا البنات الدغميره بعد ما طابت ها هي، ويمكن زدت واحد 3 نتاع البصلات منين زودت الدجاج، زدت واحد 3 نتاع البصلات والقرفه. المهم خليت هذاك الشيء كيطيب، والقرفه وسميتو شوية واحد المعلقة قصيرة نتاع السمن وواحد 3 المعالق نتاع السنيده. صافي ودرت هذوك الكبيدات وهذاك الدجاج سلقاهم. صافي بقيت كنحرك. صافي هاد الزيتون سلقتو ولحتو فوق منها. ودابا ان شاء الله غادي نفرغ من هنايا باش تخوي لي هاد الطنجره، ما يبقاش باش يولي عندي اتساع ما تبقاش مضيقه عليا. ايوا خليكم معايا ما تمشيو فين ان شاء الله تنوصلوا باش نكملوا نحطوا. والبنات هو بعد ما طاب الدجاج مقلي كيفاش جا، نتمنى يعجبكم راكم، الا عجبكم ديروا like وتابوناو وبارطاجيو البنات مع صديقاتكم مع العائلة. ونتمنى الغدا يعجبكم ساعة النهار ان شاء الله الرحمن الرحيم، وشهيه طيبة. ومن الناس الفيديو قادم تنقول لكم تبقاو على خير والى الملتقى ان شاء الله الرحمن الرحيم.